بتحب لونك الاصفر؟ بعقد. شفتي طالعه سكسي؟ طالعه كثير سكسي. بعرف. من امتى هيدا بتقعدي يا الله هيدا هو. انتو تليفوناتي. الو ايه حبيبي؟ يلا يلا جاي ولك على الطريق. دخلك شو صاير لك انت؟ ما بقى قادر تنطر ايه؟ يلا bye. شفتي كل الشباب، كل الشباب مغرومين فيي. حياتي بشرفك، مش انا حبيبه قلبك اللي بتحبيني كثير. شو بدك هلا رولا، شو بدك؟ ولو قد ايه انه ولا مرة طالبه منك طلب، بس خليني اطلب منك هذا الطلب الصغير التافه السخيف اللي ما له شيء. شو؟ قولي. بدي اياك تفوتي على الصيدلية وتجيبي لي préservatif. شو؟ préservatif؟ شو بك رولا؟ شو بك مجنونة؟ مجنونة هبلة انت؟ انا single حبيبتي، انا single، تقطعيني هيك بنصيبي، تجيب préservatif؟ لك هلا شو خص préservatif رولا؟ شو خص single ب préservatif؟ مين رح يعرف؟ بعدين رح تفوتي لعنده بس تقولي له مسيو بدي préservatif وتطلعي وتعطيني اياها وفل. رولا حبيبتي لك هلا انت حبيبتي كل شيء، بس انه مش معقول هيك. جوجو please please I love you please، خدميني فيها حياتي انت. يلا يلا حياتي جوجو. okay بتعقدي مثل القمر. سكسي كثير سكسي. طيب يلا يلا ناطرتك هون، برح فوت معك. طيب خلص بعدي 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 بعد، ولكن بعدي. صيدلية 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 بدي دواء إلها بدي. Bonjour monsieur le pharmacien. أهلا. كيفك؟ منيح. Sorry أنا اسمي حبيب. حبيب، مسيو حبيب، كيفك؟ يا سامي يا حلو يا مهضوم. ماشي الحال، تفضلي شو فيني ساعدك؟ صراحة أنا كثير مستحية لأنه أنا كثير sensible، بدي أطلب طلب بس كثير مستحية. تفضلي تفضلي. مستحية أقول شو بدي. لا قولي ولا همك، نحن صيدلية ما في لزوم تستحي. إيه إيه لا حياء في الطب. بدي préservatif. يعني مهضوم. سمعتي قلتي préservatif؟ ايه ايه بدي اعيش. هذا في شي كاميرا خفية عم تعملوا ضرب أو شيء؟ لا. وين الكاميرا؟ ما في كاميرا لا. صفي عشان تضحك، عشان تضحك. لا عن جد شو بدك؟ ايه بدي préservatif. لا عن جد بلا مزح. يا ما عم بمزح، ليه ما عم تطلع فيني؟ ما بتقسع انت، بتقسع انا هون. ايش؟ هون انا بدي لو سمحت عن جد انه جديا يعني عن جد انا كثير sérieux. طيب اعطيني préservatif. لمين؟ بتخصك لمين؟ لصاحبي. لا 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 الموضوع موضوع ما بضحك ابدا يعني monsieur le pharmacien حبيبي يعني. خلص اعطيني préservatif، بتخصك انت؟ لازم ضحك. طيب سميتني سميتني بدني خلص. انت مصاحبه؟ ايه انا مصاحبه، ايه انا مصاحبه، ايه. طيب okay خلص خلص okay تكرم عينك. Demoiselle شو اسمك؟ اسمي زميل. لا عن جد انت مش معقول راسك، ما معقول، ما في شيء بيضحك اصلا. انا خلصنا بقى. انا عرفت شو بدي اعطيك demoiselle جميل. لا ثقيل انت كثير ثقيل، حدا قال لك انا كثير demoiselle انا اكيد ثقيل. صاحبك اسمه صاحبك، انا برايي ما راح يعوز préservatif، انا راح عندي شغلتين راح اعطيك اياهم الك ولصاحبك افضل من ال préservatif. ولا شو هن هو الشغلتين؟ اول شغله وانا اكيد رح يعوزها صاحبك هو انك تحطي هذا الماسك لحتى يكون له نفس. اول شيء حدي هذا الك، وصاحبك حتى مع الماسك اعطيه هيدي فياجرا، لانه ما في غير الفياجرا بخليه حتى منك مهضوم ابدا. بتعرف شو؟ بتعرف شو انت منك مهضوم ابدا ومنك ابدا professionnel. بتعرف انه انت ابدا منك professionnel. ليه عم تقولي هيك؟ لا عم بقول هيك؟ ايه؟ انا بعرف لانه لما بدك تعديني préservatif انا بعرف، انا بعرف. بتعرف ليه ما بدك تعطيني préservatif؟ ليه؟ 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 لأنه عندي واسطة. كيف؟ ايه، لأنه الدنيا كلها وسايط، حتى بديتك monsieur le pharmacien، الدنيا كلها وسايط. خديهم خديهم بتعوزيهم. بدي اخذهم. تقدمة حبيب ولي. خدهم، طبيت لي بدني. وين الكاميرا وين؟ عم تعملي ضرب. عيب السوم.